من غير مقدمات، السكر فعلا بيموت. لو الجملة دي قلقتك يبقى كويس قوي. أنا مش هتكلم هنا كتير، لكن هحط الحقائق قدامك. ولو عندك حد بتخاف عليه أرجوك ابعتله الكلمتين دول. إحصائيات موقع دايابيتس أطلس الطبي بتقول إن في 7 مليون حالة وفاة سنوياً بسبب مرض السكر، يعني حالة وفاة كل أقل من 5 ثواني. عدد الوفيات بسبب العنف في العالم أقل بكتير من عدد الوفيات بسبب السكر. أنت متخيل أنت بتتعامل مع سفاح عامل إزاي؟ إحصائيات منظمة الصحة العالمية بتقول إن في حوالي 850 مليون في العالم مريض بالسكر، وبيموت منهم ما يقرب من 7 مليون كل سنة، و75% منهم في بلاد مستوى الدخل فيها متوسط أو منخفض. السكر عدو بيعرف يتنكر ويتخفى، وبيجيلك في الأكل بأسماء وأشكال كتير. لو سمحتوا ممكن المونتاج يكتب الأسماء على الشاشة، ولو تحب خد سكرين شوت، علشان مش كل اللي مكتوب عليه خالي من السكر بيكون فعلا خالي من السكر. السكر زي ما بيجيلك في الأكل بأسماء مختلفة، بيجيلك بأشكال مختلفة طبعا غير السكر الأبيض اللي انت عارفه. الكاتشب سكر، المستردة سكر، المخبوزات سكر، والنشويات سكر، الزبادي كمان سكر، الصوص بتاع الأكل سكر، والعسل طبعا سكر، العصاير سكر. 75% من الأكل المصنع فيه سكر وبكميات كبيرة. ليه سكر الفاكهة مش مضر والسكر الأبيض مضر؟ عشان لما بناكل فاكهة السكر بيدخل جسمك مع ألياف الفاكهة، وده بيخلي امتصاص الجسم للسكر أبطأ. لكن لما بتعصرها بتفصل السكر عن الألياف فبتشرب سكر، وهنا بس سكر الفاكهة بيبقى ساعتها مضر. السكر إدمان، والدراسات بتأكد إنه بيشتغل بنفس طريقة المخدرات وعلى نفس المراكز في المخ اللي بيشتغل عليها النيكوتين والكوكايين والمشروبات الكحولية. ولما بتاكل سكر المخ بيفرز دوبامين بكميات كبيرة. الدوبامين ده هرمون السعادة، فأنت بتحس إن أنت مبسوط. وخد بقى عندك الكام معلومة دول، ولو مش مصدقني ابحث ودور بنفسك. السكر بيحفز الدوبامين في المخ بنفس الطريقة اللي بيشتغل بيها كوكايين، ومعظم شركات الصناعات الغذائية في العالم عندهم خبراء بيحددوا النقطة اللي عندها كمية السكر هتبسطك وتفرز دوبامين بكمية تخليك صعب تبطل. النقطة دي اسمها شوجر بليس. المعامل اكتشفت ان نسبة المكونات في الأكل المصنع اللي بتخاطب مستقبلات الطعم قليلة جدا بالمقارنة بنسبة المواد الكيميائية اللي بتشتغل على مستقبلات الدوبامين في المخ علشان حضرتك تفضل مدمن سكر. الموضوع مرتبط بعملية البلع، علشان في حوار بين المخ وبين مستقبل في الجزء الخلفي للسان اسمه RF1A2، ولما المخ بيتعود على مستويات سكر عالية بيبتدي يطلبها عن طريق تنشيط المستقبل ده. ولما المستقبل ده بيحصل على السكر عن طريق البلع بيبعت إشارات للمخ لإفراز هرمون السعادة اللي هو الدوبامين. طب هيحصل إيه لو ما بطلتش سكر؟ بمعطيات منتجات عالم النهارده الأنسولين هيرتفع، وده هيقود لأمراض مختلفة كتيرة جدا. التهابات في الجسم، مشاكل في القلب والأوعية الدموية، مشاكل في الضغط، مرض السكري من النوع التاني، وأخيرا مرض الزهايمر أو مرض الخرف، اللي اكتشفوا انه في حقيقته مرض السكري من النوع التالت، لانه ببساطه شديده مقاومه انسولين في المخ، وهو ده السكر يا جماعه. الاخبار الحلوه بقى لما تبطل سكر هيحصل ايه؟ اولا هتحمي نفسك من الامراض اللي انا لسه قايلاها دي، وهتحس بصفاء ذهني شديد. وكمان في لسته من الفوائد عجبتني قوي هقولها لكم دلوقتي، لقيتها عند دكتور وعد امين، انك بتحس بصفاء ذهني وقوه تركيز اعلى بكتير، بيسموها mental clarity، زائد ان بطنك هتنزل، لان طبيعي مع انخفاض الانسولين الميه اللي في جسمك ومتخزنه هتنزل، وشكلك كمان هيبان اصغر. واللي فيكم عايز يعرف اكتر عن النقطه دي بتاعت انه يبان اصغر ممكن يدخل يعمل سيرش على شوجر ساد، القرار قرارك. وعلى فكرة طرق تبطيل السكر كتيرة جدا، عندنا لستة من الطرق اللي ممكن تساعدك، لو تحب ممكن نبعتها. على فكرة تبطيل السكر أنا عارفة إنه مش سهل، لكن الموضوع يستاهل. وخليك فاكر إن جسمك أمانة ربنا وكلك عليه.